انتوا ليه ما بتعملوش زيي؟ ليه ما بتقولوش لجوزكوا هاتلي اكل من بره؟ ليه ما بتقوليش لجوزك انا مش قادره اعمل اكل النهارده؟ ليه ما بتقوليش لجوزك خرجني وديني جيبلي اعملي؟ ليه ما بتعملوش زي يا جماعه؟ يعني انا بقف لجوزي اقول له انا مش طابخه النهارده، انا هتجيب لي اكل من بره، انا النهارده مخنوقه خرجني، انا معرفش ايه. بطلب منه طلبات كتيره قوي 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 قوي، كتير جدا جدا جدا، وبصراحه بصراحه بصراحه ما بيبخلش عليا في اي حاجه. يعني اعملوا زي يا جماعه. انا لما بقول له انا مش قادره اعمل اكل النهارده يقول لي يا حبيبتي من العين دي قبل العين دي. يعني انا النهارده قلت له يا حبيبي انا مش قادره اعمل اكل النهارده، مش قادره. هو الاكل لسه فاضل له كتير؟ لا يا حبيبي ده عمار، ده قرب يخلص خلاص يا حبيبي. بسرعه عشان جعان. حاضر يا حبيبي من